السلام عليكم أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في هذا الجزء الثاني من محاضرة الأحواض النهرية والمخصص للتدبير المندمج للأحواض النهرية في المغرب. المحاضرة تنقسم إلى قسمين. القسم الأول سيتناول الأحواض النهرية من التدبير المنفصل والقطاعي إلى التدبير المندمج والشامل، والقسم الثاني سيتناول تدبير الأحواض النهرية بالمغرب. إذا كتذكير لما رأيتم في المحاضرة السابقة أو الجزء الأول من المحاضرة التي قدمه زميلي الأستاذ عبد الرحيم بن علي حول خصائص ودينامية الأحواض، فالحوض النهري يعتبر منظومة جيومورفولوجية بسيطة تتكون من مدخلات ومخرجات output output. فالمدخلات تتمثل أساسا في التساقطات المطرية والثلجية وأشعة الشمس وكل أشكال الطاقة والمادة التي تلقاها الحوض. والمخرجات تتمثل في الحمولة سائلة وصلبة التي يحملها النهر خارج الحوض للمناطق الساحلية والبحرية التي تغذي هذه المجالات بالرواسب والمياه مشكلة الضيقات والشواطئ والقضبان الرملية والمناطق الرطبة في الساحلة. كما ترون في هذه الخريطة التي تمثل حوض تنسيفت، الحوض يتكون من شبكة هيدروغرافية ومن مجموعة من الأحواض الثانوية، فهو يشكل إذا وحدة هيدرولوجية ولكن كذلك وحدة جغرافية. إذا منظومة الحوض ترتبط بالمنظومات التي توجد في السفينة، خاصة منظومة ساحية ومنظومة المياه البحرية، من خلال مجموعة من العلاقات: تدفق المياه، الرواسب، المواد المغذية، النفايات. وكذلك منظومة الحوض مكونة من مركبين: مركبات طبيعية ومركبات بشرية. مركبات طبيعية يعني مجموعة من العناصر كالغابات، كالتراب، كالمياه، كالتضاريس، كالمعطيات الطبيعية المختلفة. ومركبات بشرية الجماعات البشرية المستوطنة الحوض. إذن من خلال هذه الخطة يظهر أن الأحواض النهرية والمنظومات الساحلية والبحرية تكون منظومات جغرافية وبيئية ترتبط بعلاقة عضوية قوية تتمثل أساسا في انتقال الماء والرواسب والمواد المغذية والنفايات في مبناها، فهي علاقة ترابط بين العالية والسافلة. إذا طبيعة المياه التي تصل إلى ساحل من حيث الكم والكيف وطبيعة المواد المحمولة والمذابة في الماء تحدد طبيعة التوازنات الجيومورفولوجية والبيئية في الأوساط الرطبة والمجالات الساحلية والبحرية المجاورة. الأحواض النهرية والمجالات البحرية الساحلية كذلك ترتبط في إطار منظومات سوسيو-اقتصادية، فالنمو الديموغرافي والاقتصادي بفعل ظاهرة التسخين يعتمد على الموارد الطبيعية المتاحة في الحوض مثل الماء والرواسب والمواد الخام. وأحسن نموذج لهذه الروابط هذه الخريطة التي أمامنا، التي تمثل خارطة نقل المياه وتحويل المياه من شمال المملكة إلى سهول الأطلنطيكية بفعل تطور القطب الاقتصادي والديموغرافي الممتد بين القنيطرة وآسيا. الأحواض النهرية كذلك ترتبط مع المجالات الساحلية من خلال علاقات وظيفية وفيزيائية وبيولوجية وسوسيو اقتصادية مترابطة، لدرجة أن تأثير التدخلات في كل منظومة ينعكس على المنظومة المجاورة بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. ويظهر ذلك من خلال هذه الخرائط التي تمثل مجموعة من المحطات السياحية المحددة في إطار المخطط الأزرق رؤية 2010 ورؤية 2020. محطة موغادور، تشبيكة وليسيس. هنا محطة موغادور تلاحظ أن أغلب هذه المحطات التي جاءت في رؤية 2010 كلها
تقريبا يوجد عند مخارج الأودية لكي تستفيد من رمال الشواطئ ومن المياه لتطوير النشاط السياحي. إذا هناك علاقة بين النشاط السياحي الصحي وموارد المائية للأحواض النهرية. إذا يظهر أننا سننتقل من تدبير مندمج الأحواض النهرية من جهة وتدبير مندمج للمجالات الساحلية من جهة أخرى نحو تدبير مندمج وشامل للأحواض النهرية والمجالات الساحلية بفعل تعقد مشاكل التدبير والتهيئة والإعداد. في هذا الجزء سنتناول الأحواض النهرية من التدبير المنفصل والقطاعي إلى تدبير المندمج والشامل، حيث تناول مجموعة من المفاهيم والتطبيقات على المستوى الدولي. إذا إلى حدود أواسط القرن العشرين يظهر أن تدبير الماء كان يتم داخل وحدات أقل، كان يتم على مستوى المجرى المائي داخل الحوض، وبالتالي فالهندسة المائية كانت تركز على احتواء الماء داخل المجرى، وبالتالي كان المهندسين يركزون على تهيئة وإعداد المجاري المائية ولم يكن اهتمام صبا على مستوى الحوض. وبالتالي كانت هذه المرحلة عنوان هذه المرحلة هو تدبير منفصل لحوض بالمقارنة مع وحدات المجاورة في الصرفية، وكان التركيز منصبا على توفير مياه السقي أو توفير مياه صالحة للشرب أو إنتاج طاقة كهرومائية، أو فيما يخص بعض الدول التركيز على الملاحة النهرية. إذا كان يتم تدبير الحوض كوحدة هيدرولوجية مستقلة عن الوحدات الأخرى. لكن ابتداء من أواسط القرن العشرين خاصة الأربعينات والخمسينات ظهرت فكرة جديدة، فكرة الحوض النهري أو الحوض المائي، وهي ثورة على مستوى باراديم التدبير، حيث بدأنا نرى مجموعة من التطبيقات تركز على تدبير المياه حسب الأحواض وليس حسب وحدات أقل كما كنا قبل حسب عين ساقية أو رافد. بدأنا نتكلم عن تدبير الماء حسب الحوض، وهذه المرحلة تطورت بشكل أساسي في ألمانيا والولايات المتحدة الأمريكية في الأربعينات والخمسينات، وانتقلت تدريجيا إلى سائر الدول الغربية فرنسا والمملكة المتحدة وكندا، وكان فيها تدبير يتم حسب الحوض. وهذه المرحلة شكل الحوض ثورة على مستوى باراديمات التدبير. ومع نهاية القرن العشرين وبداية القرن الواحد والعشرين ظهرت مرحلة جديدة على مستوى تدبير المياه، هي مرحلة تدبير مندمج وشامل للأحواض النهرية والسواحل. وهذه المرحلة بدأت مع قمة الأرض ومجموعة من المؤتمرات، مؤتمر دبلن ومنتدى طوكيو، وكذلك بعض الندوات والمؤتمرات التي كانت تقاد على المستوى الدولي، والتي من خلالها جاء هذا المفهوم الجديد، مفهوم التدبير المندمج الشامل للأحواض النهرية والسواحل والمجالات البحرية. في هذه المرحلة كانت هناك باراديمات جديدة بالإضافة إلى باراديم الحوض. هناك باراديمات الندرة، باراديم التغير المناخي، باراديم التلوث. إذن باراديمات جديدة ظهرت على مستوى تدبير المياه داخل الأحواض النهرية. إذن في هذه المرحلة كذلك بدأت بشكل مبكر في الدول الغربية، وظهرت بشكل ناضج في التجربة الفرنسية قانون الماء 1964 الذي ركز على تدبير الماء حسب الأحواض المائية والهيدروغرافية، وركز بشكل أساسي على مجموعة من المبادئ، أولها الحوض المائي كوحدة للتدبير، ثم تسعية على أساس تزداد التكلفة الكاملة ونظام يعتمد على الرسوم. هنا جاءت فكرة ثمن الماء أو الماء كسلعة. ثم في الأخير ركز على منهج التدبير المركزي والمقاربة التشاركية من أجل تحقيق مفهوم التنمية المستدامة الذي ظهر بشكل جيد في هذه المرحلة.
جاء هذا القانون الفرنسي 1964 بمفهوم أو بوكالة حوض الماء التي تدبر الماء حسب هذه الأحواض. وبالتالي كانت هذه التجربة الفرنسية رائعة في ذلك الوقت في الستينيات والسبعينيات، وتم تصديرها إلى مجموعة من الدول سواء الغربية أو دول أخرى من خلال مجموعة من المؤسسات المالية التي روجت لهذه التجربة الفرنسية. إذن في مع نهاية القرن العشرين انتقلنا إلى مرحلة جديدة. في فرنسا بدأت سنة 1992 مع قانون الماء الجديد ديال 1992 الذي يركز على تدبير المندمج للأحواض النهرية. إذن الباراديغم الجديد الآن هو التدبير المندمج، والذي ركز على العناصر التالية: دمج الوحدات الترابية للأحواض والسواحل في المرحلة الأولى، ثم التركيز على التخطيط من خلال تصميم موديل تهيئة وتدبير المياه، ثم التركيز على تدبير المتوازن الذي يحافظ على الموارد، وتطوير حكامة الحوض وحكامة المياه من خلال إحياء لجان الحوض ومنسق الحوض واللجان الإدارية داخل الوكالات. الجديد في هذه التجربة هو استبدال وكالة الحوض المائي بوكالة الماء. الماء جاءت بالجمع للدلالة على الروابط الوثيقة بين المياه العذبة الأحواض النهرية والمياه المالحة في السواحل والمناطق البحرية. إذن هذه المرحلة بدأت بشكل واضح على المستوى الدولي من خلال مؤتمر ديبان، من خلال مؤتمر قمة الأرض في 1992، وكذلك من خلال منتدى طوكيو، وأساسا من خلال مجموعة من المنتديات ومؤتمرات، خاصة مؤتمر قمة الأرض الذي بدأ فيه واضحا مفهوم التنمية المستدامة، مفهوم تدبير المندمج للمياه، مفهوم تدبير المندمج للأحواض النهرية والمناطق الرطبة والسواحل كذلك. إذن عنوان المرحلة هو تدبير المندمج والشامل للأحواض النهرية والسواحل والمجالات البحرية. إذن هذه مجموعة من المراجع التي توضح هذه المفاهيم حول تدبير الماء بالأحواض النهرية والسواحل. الآن سننتقل إلى تدبير الأحواض النهرية بالمغرب. الخريطة التي أمامنا تمثل وكالة الأحواض المائية بالمغرب، وهي 9 وكالات، ويظهر لي جيدا أن الحوض المائي يختلف عن الحوض النهري. لماذا؟ لأن الحوض المائي يشمل بالإضافة إلى الحوض النهري الرئيسي مجموعة من الأحواض النهرية الثانوية وكذا مياه الفرشة الباطنية. وهنا يظهر أن الحوض المائي للتنسيف يختلف من حيث حدوده عن الحوض النهري للتنسيف. لأن منذ بداية التسعينات عرف المغرب إصلاحات مهمة في مجال تدبير الماء. هذه الإصلاحات كانت مؤطرة بقانون 1095، وتم إدخال مجموعة من التعديلات ومجموعة من الإضافات خلال برنامج التقويم الهيكلي لقطاع الماء الذي جاء بإحداث مجموعة من وكالة الأحواض المائية 6. ثم تم إصلاح هذا القانون من خلال قانون الماء الجديد 36/15. والتجربة المغربية هي رائدة وحققت إنجازات كبيرة في مجال الماء كما سنرى لاحقا، وتعتمد على المبادئ التالية: التنصيص على القيمة الاقتصادية للماء، والتركيز على الاستقلالية المالية لقطاع تدبير الماء، وإنشاء وكالة الأحواض المائية ولجان الأحواض. لدينا 9 وكالات للأحواض المائية بالمغرب، والاعتماد كذلك على التخطيط من خلال المخطط الوطني للماء والمخطط التوجيهي للتهيئة المندمجة للموارد المائية. وتميز التجربة المغربية بإحداث وكالات للأحواض المائية التي
هي 9 وكالات لحد الآن تبدو الماء بشكل مستقل داخل هذه الأحواض. التدبير المندمج الأحواض النهرية بالمغرب وأحواض المائية المغرب، هناك عدة تحديات وإكراهات تواجه هذه التجربة، أهمها 6 إكراهات. النقطة الأولى هي تناقص الموارد المتجددة، ثم استنزاف المياه الفرشة الباطنية، ثم مشكل تلوث المياه، ثم ضعف تسميد مياه السقي، ثم مشكل تعريس الطوبة وتوحش السدود، ثم أخيرا حكمات المياه. إذا سنحاول التركيز على هذه الإكراهات والتحديات ال6 التي تعاني منها التجربة المغربية في مجال تدبير الماء. إذا على مستوى الموارد المائية فهذه خريطة مثل التساقطات، ويظهر جليا أن الموارد المائية الطبيعية المتجددة هي في حدود 22 مليار متوسط، قد تصل في بعض السنوات الماضية إلى 50 مليار، وقد تنزل إلى 5 أو 6 مليارات في السنوات الجافة. إذا 22 مليار مقسم على الشكل التالي: مياه صحية 18 مليار متر مكعب، ومياه جوفية أو مياه الفرشة المائية 4 مليارات متر مكعب. إذا يلاحظ أولا من خلال الدراسات هناك تناقص في هذه الموارد المائية السطحية، حيث أن المعدل السنوي كما قلنا 18 مليار، ولكن خلال السنوات الأخيرة لاحظنا فعل ظاهرة التغير المناخي انخفاض 20% خلال 30 سنة الأخيرة. هناك تناقص في هذه الكميات المائية المتجددة. إذا النقطة الثانية هو عدم انتظام سنوي، حيث يلاحظوا أن في السنوات الماضية هناك كميات مهمة من المياه، لكن في سنوات الجفاف هناك تناقص حاد لهذا المورد الحيوي. وهناك نموذج حوض بغا في سنة 94-95 موسم 94-95 هناك 111 مليون متر مكعب، بينما في سنة 96-97 موسم 96 4 مليار و246 مليون متر مكعب. إذا هناك اختلاف وتليل شديد بين السنوات الباطرة والسنوات الجافة، وهذا يتحمل مشكل الجفاف، مشكل التحكم في المياه. المشكل الثاني هو اختلاف على مستوى التوزيع المجالي لهذه الموارد المائية، حيث أن الجزء الشامل الغربي من المملكة يضم 51% من الموارد المائية على مساحة ضيقة جدا لا تعدى 9.4% من مساحة البلاد، بينما كل مساحة البلاد تقريبا 92.6% من التراب الوطني يتوفر إلا على 49% من الموارد المائية. وهذا مشكل كبير خاصة على مستوى المناطق الجافة والشبه جافة في جنوب المغرب، مما يطرح مشكل تحويل المياه من الأحواض الشمالية الغربية إلى بعض المناطق في وسط المملكة. إذن النقطة الأساسية الثالثة هي أن الجفاف أصبح جفافا بيئويا منذ بداية التسعينات، وهذه الخطوط أو هذا الجدول يوضح السنوات المطيرة بالأزرق والسنوات الجافة بالأصفر، ويظهر جليا أن منذ نهاية السبعينات اللون الأصفر يطغى على الجدول، لأن الجفاف أصبح معطى بيئوي في الحالة المغربية. المشكل الرابع بالنسبة لهذه الموارد أنها في بعض السنوات الماطرة تطرح مشكل الفيضانات، وهذه الفيضانات توضح 400 موقع مهدد بالفيضانات في المغرب، خاصة بمحاذاة مجاري مائية الكبرى وكذلك روافدها الأساسية. وهناك بعض الصور توضح الفيضانات التي طبعت الذاكرة المغربية تنقل من أوريكا 95 إلى المحمدية، صاويرة، مزوكا، تطون وغيرها من المدن التي تعاني من انقطاعات أو فيضانات مما تسبب خسائر مادية وبشرية. النقطة الخامسة الأساسية في تحديات والإكراهات التي تعاني منها تدبير الموارد المائية في المغرب هو استنزاف الموارد المائية اللاطية، أي حالة الفرشاة
الباطنة. وهنا نلاحظ فرشة تيس وفرشة سوس وفرشة الحس، وكلها تظهر مستويات متدنية، مستويات تنخفض تدريجيا منذ تقريبا نهاية الثمانينات أو نهاية السبعينات وبداية الثمانينات، حيث أن مواد أو موارد القابلة للاستغلال هي 4 مليار متر مكعب سنويا، لكن الاستغلال الحقيقي يصل إلى 5 مليارات، لأننا نستنزف سنويا 1 مليار متر مكعب ما فوق طاقة استيعاب هذه الفرشات. لذا كان الفرشات المائية كلها لها منحنى يعني انخفاض مستوى البيزومتريك. والنقطة السادسة الأساسية في الإكراهات هي مشكلة تلوث الماء، حيث يظهر أن نسبة المياه الجيدة سواء على مستوى المياه السطحية أو المياه الجوفية لا تعدى 6% بالنسبة للمياه السطحية و 22% من المياه الجوفية، لأن المياه المتدهورة أو متوسط التدهور أو الجزء المتدهورة في بعض الأحيان تفوق 50%. والمشكل الآخر الذي تعاني منه هذه الموارد المائية في المغرب هو مشكل تعرية التربة ومشكل توحش السدود. وأمامنا خريطتين، الخريطة الأولى توضح التعرية النوعية للتربة، والخريطة الثانية توضح مجالات التعرية المائية والتعرية الريحية التي تؤدي إلى استنزاف هذا المورد الحيوي المهم، وبالتالي تؤدي إلى مضاعفات على مستوى القدرة التخزينية لسدود الخلاء البحري. فمن بين 23 مليون هكتار محددة للتعرية في عالية الحوض، هناك 11 مليون تعاني اختلالات كبيرة جدا وتؤدي إلى توحل سدود بحدود تقريبا 75 مليون متر مكعب. وقد وصلت هذه المشكلة إلى 10% من القدرة التخزينية للبلاد، حيث وصلنا إلى 1.8 مليار متر مكعب من مجموع القدرة التخزينية التي تصل إلى 18 مليار متر مكعب. وهناك مجموعة من السدود التي توفر عليها البلاد والخسائر بما لا ينتهي، حيث نلاحظ أن سد حمد الخامس وسد وحدة يأتي في المقدمة بخسائر مالية تقدر بمليار فاصلة 800 درهم، 1.8 مليار درهم. إذن الحوار النهائية تعاني كذلك من تدهور مواردها الأخرى غير المياه مثل الغابات، فحرائق الغابات تصل إلى 3000 هكتار سنويا، اجتهاد 6000 هكتار سنويا، الرعي الجائر يفوق 4 مرات القدرة الاستيعابية، قطع حطب التدفئة 3 مرات القدرة الاستيعابية، التعمير قد يؤدي إلى اجتهاد 1000 هكتار سنويا، وبالتالي تراجع مواد الغابوية يؤدي إلى تزايد تحويل التربة وتوحل سدود وتناقص القدرة التخزينية لهذه السدود. إذا هنا مجموعة من الظواهر التي تعاني من هذه الأحواض، قطع الأعشاب، الرعي الجائر، ومجموعة من النقط الأساسية. إذن وأخيرا وليس أخيرا، كما المياه تعاني كذلك الموارد المائية من كثرة المتدخلين في مجال الماء، سواء على مستوى التنفيذ أو على مستوى يعني تدخل في قطاع الماء. هناك عدة متدخلين، وبالتالي السياسة القطاعية تطغى على مجال الماء، وبالتالي نصبح إلى مستوى تدبير مندمج وشامل لهذه الموارد المائية. فمثلا قانون الماء الذي كان يؤطر هذا المورد الحيوي في المغرب قانون 95 والذي صدر سنة 95، وإلى حدود صدور قانون الماء حدود 2015 فقط 60% من المراسيم التطبيقية هي التي تم تطبيقها. فهناك نقطتين أساسيتين في هذا القانون. هناك النقطة الأولى التي تؤكد على المستفيد يؤتي تم تطبيقها، ولكن النقطة الثانية الملوث يؤتي لم تصدر المراسيم التطبيقية لكي تفعل على أرض الواقع. إذن لذلك تم مجموعة من الإصلاحات، آخرها قانون الماء الجديد 36/15 الذي جاء بإصلاحات هامة مدينة جديدة لم تكن
داخل القانون القديم 300 أمتار أو 100 هرس أو استعمال واستغلال مياه هرس سائل وتحلية مياه البحر وتقنين استعمالية الخشباتية ووضع نظام معلومات الماء وغيرها من الإصلاحات الأساسية والجوهرية التي جاء بها القانون الجديد 36/15. لمواجهة هذه التحديات والإكراهات التي يعاني منها قطاع الماء في المغرب تم وضع استراتيجية لتدبير منامج للأحواض المائية بالمغرب تقوم على 6 محاور أساسية. المحور الأول تنمية العرض وتطويره وتدبيره. المحور الثاني تدبير الطلب على الماء ومحاولة التحكم فيه. المحور الثالث حد من مخاطر الفيضانات والجفاف، ثم حفظ وحماية الموارد المائية والمحافظة على البيئة، تحديث وتطوير نظم المعلومات الجغرافية الخاصة بالماء وتقوية القدرات والمهارات، محاولة مواصلة مسلسل الإصلاحات القانونية والتنظيمية والمؤسساتية. يلاحظ أن المغرب حقق إنجازات مهمة على مستوى قطاع الماء، خاصة على مستوى سلسلة السدود التي وفرت للمغرب قدرة تخزينية مهمة جدا تصل إلى حوالي 13 مليار متر مكعب. ويلاحظ في هذا الرسم البياني تطور كبير على مستوى عدد السدود الذي يفوق حاليا 130 سد. هذه السدود التي تؤطر تراب المملكة تهدف إلى الحماية من الجفاف وتوفير المياه للمجالات الصحوية وللمدن من خلال ماء صالح للشرب والحد من الفيضانات في حالة الفراغ ومحاولة التحكم في الماء. إذن حقق المغرب كذلك إنجازات مهمة ومهم جدا على مستوى تطور نسبة الربط بشبكة الماء الصالح للشرب، سواء على مستوى المجالات الحضارية أو المجالات القوية، حيث فاقت نسبة الربط بالشركة 90%. كان حقق إنجاز مهم جدا على مستوى تطوير المساحة الزراعية المسقية وتأمين الأمن الغذائي للمواطنين، حيث وصلت نسبة الأراضي السقوية قريبا 1.5 مليون هكتار. كما وضع المغرب مخططا وطنيا لتهيئة الأحواض النهرية، خاصة 120 حوض كبير في المغرب، مساحة شملت 3,640,000 هكتار، ومجموع المجالات ذات الأولوية تصل إلى 1.2 مليون هكتار في 22 حوض نهري خلال 20 سنة مقبلة، بمعدل ومتوسط يصل إلى 75,000 هكتار في السنة، وبميزانية تصل إلى 150 مليون درهم في السنة. وهنا الأحواض النهرية حسب أولوية التدخل، حيث يلاحظ أن هذه الأحواض سواء محمد الخامس والوحدة بحسب الأولوية تأتي في المقدمة نظرا للخسائر الكبيرة التي تعاني منها، خاصة من خلال كحول السدود. قد تم تصنيف الأحواض النهرية للمغرب 22 حوض إلى 3 أقسام أو 3 أصناف. الصنف الأول الأحواض التي تتعدى في الخسائر 500 مليون درهم من خلال توحيد السدود، وهذه الأحواض توجد خاصة في منطقة الشمال والشمال الغربي الريف والأقص الكبير. ثم بعض الأحواض التي فيها نسبة خسائر ما بين 200 مليون و 500 مليون درهم. وفي الأخير في الثالثة تقل فيها نسبة الخسائر 200 مليون درهم، خاصة توجد في المناطق شبه جافة، خاصة شمال الأقصى الصغير وفي جنوب المملكة. إذن التدخلات التي عرفتها هذه الأحواض في إطار هذه الاستراتيجية، أما كذلك محارة الطوبة، حيث وصلت المساحات التي عرفت تدخلا من طرف مصلحة مياه الغابات 650,000 هكتار، منها 220,000 هكتار أشجار مثمرة، 15,500 هكتار من خلال عملية التشجير بغرض حماية الطوبة، 43,200 هكتار من خلال محاربة تدوير واستعمال تقنيات ميكانيكية وبيولوجية، و78,000 هكتار من خلال مخصصات علفية لتحسين جودة المراعي. إذن هناك مجهودات كبيرة بذلت على مستوى تحسين تدوير المياه بالأحواض النهرية بالمغرب.
لكن رغم هذه الإنجازات الكبيرة جدا والجبارة التي عرفت تطورا كبيرا منذ بداية الستينيات، إلا أن مع بداية القرن 21 لاحظنا بأن المغرب يعرف أزمة تدبير المياه بهذه الأحواض النهرية. هذه الأزمة يمكن إجمالها في 6 نقاط رئيسية. النقطة الأولى، لاحظوا أن هذه المقارنة المغربية تميزت بزيادة مقابل الكمية، حيث ركز المغرب على التوسع في سياسة السدود واستنزاف فرصة المياه الفوائد الباطنية وعملية تمويل المياه. بالمقابل هناك غياب أو تقريبا شبه غياب لمقابل الكيفية، حيث لم يهتم كثيرا بمسألة التلوث وجودة المياه بالقدر الكافي الذي تم فيه بتوفير الماء. إذا الاختلاف الثاني أو الأزمة الثانية هي يلاحظ بأن هناك اهتمام أكبر بسافلات الأحواض خاصة القطاعات الصحوية، وتأخر على مستوى مجال تهيئة إعادة الأحواض من خلال عملية التشيير ومحاربة التهرية ومحاربة حلول السدود. كما أن على مستوى توزيع الماء بين القطاعات الإنتاجية المتنافسة على الماء، لاحظوا أن هناك تعثر على مستوى ديمقراطية الماء، مشكل كلفة الماء وثمن الماء وقيمة مضاعفة للماء من خلال استعمال واستهلاك في الحال جزء كبير من هذا الماء بالمقارنة مع القطاعات الأخرى. هناك كذلك تعثر لبعض الإصلاحات وبعض المراسم التطبيقية خاصة على مستوى القانون القديم ديال 95 وكذا قانون 12 الحالي. هناك تدبير على مستوى الملك، مشاكل على مستوى تدبير الملك العمومي المائي وتقنين عملية استخراج رواسب من مجاري مائية. هذه المحاور الستة هي التي تشكل عناوين لأزمة تدبير الماء بأحواض النهرية في المغرب. وقد لوحظ أن هناك توسع كبير في بناء السدود واستغلال مياه الفوسفات الباطنية وتحويل المياه من الشمال نحو وسط المملكة، ولكن في المقابل هناك ضعف اهتمام بجودة المياه، أي غياب المقاربة الكيفية، حيث لم تبذل نفس الجهود في مجال محاربة التلوث والحفاظ على جودة المياه في المناطق أحواض النهرية والسواحل. إذا اختلاف التوازن بين صلة المقاربة الكمية وضعف المقاربة الكيفية جعل جودة المياه في تدهور مستمر ومقلق، ولم يتم تفعيل مبدأ تغيير من المموت بوليو بيو وتطبيقه بنفس الحماسة ونفس الحزم الذي طبق به مبدأ الاستفادة بالدفع أي إزاجي بيو. وفي ظل تعطل مجموعة من المراسيم والقوانين التطبيقية يلاحظ استمرار عملية تلوث المياه بشكل مقلق، حيث وصلت إلى 900 مليون متر مكعب في سنة كنفايات منزلية و960 مليون متر مكعب في السنة بالنسبة للنفايات الصناعية، وتبقى في الحال أكبر ملوث للمياه الفرشة والمياه الصحية من خلال 140 ألف طن مواد قابلة للتأكسد و720 ألف طن من الأسمدة، خاصة 500 طن من المبيدات خاصة الأزوت. إذا هناك قدرة كبيرة على تهيئة المواد الصحية، لكن لم تقابلها قدرة على مستوى معالجة المياه العديمة مثلا. إذا هذه المشاكل التي تعاني منها الأحواض النهرية انعكست سلبا على المجالات والمنظومات المجاورة لها، خاصة المناطق الساحلية والمناطق البحرية. ويلاحظ أن المقاربة الكمية والمقاربة الكيفية كانت لها نتائج سلبية على المنظومات الساحلية والبحرية من خلال تلوث الجهة واحتجاز الحمولة الصلبة وراء جدران السدود، مما أدى إلى أن المشاكل الأساسية في السواحل المغربية هي تلوث المياه القديمة من الأحواض وتهيئة شواطئ والكتب الرملية بفعل تناقص عملية تزويدها من خلال احتجاز الحمولة الصلبة وراء السدود. إذن مشاكل السواحل المغربية ترجع في أساسها إلى المشاكل التي توجد في الأحواض النهرية. هناك كذلك تدبير غير متوازن على مستوى الأحواض النهرية والسواحل، حيث لاحظوا اهتمام كبير للدولة بالأحواض النهرية من خلال تعبئة الموارد المائية، من خلال تهيئة الهيدروكية والهيدروكيلاحية،
من خلال عدة قطاعات أخرى، بينما على مستوى الساحل هناك تراجع كبير لهذه الموارد. إذن هناك تأثير للسدود سواء على توازنات المورفولوجيا وتوازنات الضغوط البيولوجية الكيماوية يظهر من خلال الخطوط، حيث يلاحظ أن احتياج الحمولة الصلبة وراء السدود أدى إلى تناقص المواد الرسوبية وتعرية السواحل الرملية والشواطئ الرملية وظهور مناطق رطبة، حيث لم يتم مراعاة ما يسمى بالصبيب الإيكولوجي إيكولوجيك الضروري سواء للمناطق الرطبة والتنويع البيولوجي أو للسواحل من خلال تغذية شواطئها بالرمال وتغذية القبال الرملية. إذن هناك تأثيرات جانبية لهذه السدود على التوازن الجيومورفولوجية في الحوض في السواحل المغربية. هناك كذلك تأثير سدود على الدورات الجيوكيماوية من خلال حجز مجموعة من المواد المخدرة كالأزوت والفوسفور والكالسيوم والحديد والسيليس، وبالتالي تناقص المخصبات العوالق البحرية الأساسية في السلسلة الغذائية، مما أدى إلى تغيير تركيبة عوالق نباتية وتغيير الضوء السمكية، وبالتالي تناقص امتصاص ثاني أكسيد الكربون من الجو والمساهمة في استفادة التغيير المناخي. تراجع التنوع البيولوجي واختلال السلسلة الغذائية، تجزيء المنظومات البيئية البحرية وعزل الأنواع المهاجرة، كلها ناتجة عن التأثيرات البيولوجيوكيماوية للسدود في المغرب. إذن يلاحظ كذلك أن انتقال المغرب من الفلاحة التقليدية إلى الفلاحة العصرية وتابعه انتقال السواحل من ميزانية رسالية إيجابية إلى ميزانية رسالية سلبية، وبالتالي ظهور تعرية الشواطئ وتراجع خط الساحل وظهور الأنظمة البيئية. هناك نقطة أساسية يجب التركيز عليها فيما يخص ديمقراطية الماء، حيث أن تنافس على الماء بين القطاعات الإنتاجية خاصة الفلاحة والقطاعات الأخرى. أن الفلاحة تستهلك نسبة كبيرة جدا من الهاجمية تصل إلى 85%، لكن لا تساهم في ثمن أو في تكلفة هذه المياه، حيث أن تكلفة مياه السدود في المغرب تتراوح ما بين 2.5 درهم للمتر مكعب و 5.2 درهم للمتر مكعب. ولتوزيع هذه المياه إلى القطاعات السقوية لابد من وضع قنوات تكلف 0.17 درهم للمتر مكعب و 1.75 درهم للمتر مكعب، أي أن التكلفة الإجمالية لمياه السقي التي تستعمل الفلاحة هو 2.7 وما بين 2.7 و 6.90 درهم للمتر مكعب. لكن التسعيرة للمياه الفلاحية هي أقل من هذه التكلفة بكثير، حيث أن الفلاحة لا تؤدي حسب مجالات ومكاتب الإسمار الفلاحي إلى تكلفة تتراوح ما بين 0.17 و 0.6 درهم للمتر مكعب، أي أن المياه السقي تكلفتها كبيرة جدا والفلاحة لا تساهم إلا بجزء ضئيل جدا من هذه التكلفة، وبالتالي فالقيمة المضافة للمياه السقي هي 1.7 ما بين 1.7 و 1.8 درهم للمتر مكعب. هذا يشير بوضوح إلى أن القيمة المضافة للمياه السقي أقل بكثير من تكلفتها، وبالتالي يطرح مشكل دائم الفلاحة ومشكل اقتصاد ضريع في مجال الفلاحة، حيث أن الفلاحة تستهلك نسبة كبيرة من المياه المحتجزة والسدود ولا تؤدي إلى نسبة قليلة من تكلفتها. النقطة الثانية أن الفلاحة هي من أكثر القطاعات المموتة، حيث أن الفلاحة تساهم ب 95% من تكلفة التدهور البيئي في المغرب. إذن يلاحظ أن هناك تدبير غير متوازي عدة مساويات بين العالية والسافلة، بين الساحل والحوض الظهرية، بين القطاعات الإنتاجية في استهلاك الماء ومساهمتها في تلوث هذا الماء، وبالتالي هذا التدبير المندمج بين الساحل والأحواض النهرية جعل من مناطق الساحل والمناطق الرطبة والمناطق البحرية وعاء نهائي تنتهي إليه النفايات المنتجة في الأحواض النهرية، وبالتالي تصدير مشاكلها وأزماتها إلى المنظومات البيئية المجاورة للسافلة. إذن لمواجهة هذه المشاكل لابد من وضع استراتيجية جديدة تقوم على 3 محاور أساسية: التدبير المتداول للموارد الطبيعية، التدبير الاستراتيجي
للمجال البيئي، وسياسة وطنية لتهيئة وإعداد تراب وطني تكون متوازنة ومتضامنة. وتقوم هذه الاستراتيجية على مقاربة نسقية من جهة والمقاربة المجالية من جهة. وفي الأخير هناك مجموعة من المراجع يمكن الاعتماد عليها، يمكن الاطلاع عليها من بينها ندوة أحوال المغرب الدينامية الحالية واستراتيجية التدبير التي نشرت في 2015. وإلى اللقاء في فرصة تانية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.